والله مش مسامحين أي أحد يرى هذا المقطع ولا يشاركه. نوم العوافي يا مسلمين، أنتم مسلمين فقط اسم، أما تطبيقا أنتم فعلا لستم مسلمين. أي مسلم يترك أخاه المسلم يقصف؟ كنا يا إخواني الكرام نائمين ننتظر أن نستيقظ على السحور فنتناول ما يسره الله في ظل إغلاق المعبر، تمر، ماء، ما يسره الله عز وجل من معلبات، من جبنة، من خبز يابس. هذا الذي ييسره الله عز وجل لنا منذ أكثر من 18 يوم من إغلاق المعابر علينا. ما كفاهم إغلاق المعابر وقطع المساعدات، لا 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 لا، قصفونا وإحنا نايمين. أطفال صغار يا مسلمين، أطفال صغار يا 2 مليار مسلم، لو نفخوا هيك على دولة الاحتلال لطيروها فوق. لكن لا، متخاذلين نضلنا، لا ما بدنا نساعدهم. ليش احنا نساعدهم؟ طيب اقلب عن هذا الفيديو، احنا من غزة، بيهمكش الفيديو هذا اصلا، اقلب روح اقلب على الفيديو هذا، ما بيهمك شعورنا ووجعنا. واطفال صغار وهم نايمين قصفوا، ايش ذنبهم يا راجل؟ ايش ذنبهم يا راجل؟ النبي عليه الصلاة والسلام يقول: ومن لم يهتم بأمر المسلمين، كررها، المسلمين، فليس منهم. لا تنظر أنك تقوم وتصوم وحتى تتصدق وأنت غير مهتم بإخوانك المسلمين. 2 مليون مسلم في غزة لن يسامحوكم على تخاذلكم. اذهب وشارك المقطع هذا، لعل الله جل وعلا عند وقوفك أمامه يوم العرض الأكبر أن تستطيع أن ترد: يا رب أنا بدي أنصرهم لكن أنا مش قادر، يا رب أنا ما خذلتهم، في قلبي نية أن أنصرهم لكن ما استطعت. قد يعذرك الله عز وجل وقد تكون لك حجة عنده يوم القيامة. اذهب وشارك المقطع، وأمة المليار ارجع للنوم، ارجع نامي تاني.